ففي ناس من القطاعين العام والخاص. عام شجرة يا سندي، بتروح على الحقل بتلاقي شجرة. تفكيك. مرحبا، أنا نزار حسن وهذه الحلقة السادسة من تفكيك. لما نفكر بالفساد عادة نتخيل موظف حكومي عم يقبض 20 أو 50 دولار رشوة، أو وزير عم يسرق مال عام ويوزع على أصحابه. هلا هيدي النظرة تنسجم مش بس على التعريفات العامة، بل كمان على التعريف اللي بيستخدموه المؤسسات العالمية للفساد، وهو متعلق بموظف الحكومة تحديدا. البنك الدولي مثلا بعرف الفساد على أنه إساءة استخدام الوظيفة العامة لتحقيق مكاسب خاصة، وبقولوا أنه الفساد بيتضمن مجموعة واسعة من السلوكيات، من الرشوة إلى سرقة الأموال العامة. اليوم حابب أطرح مقاربة مختلفة شوي للفساد، وهي أنه الفساد بالمقام الأول هي ظاهرة مادية بتتعلق بالموارد وتوزيعها. أهم أشكال الفساد هي مش برشوة صغيرة للموظف. الفساد الحقيقي نشوفه باستخدام الموارد العامة والوظائف والعقود لتحويل مبالغ ضخمة إلى جيوب مرتبطة بالسياسة أو للسياسيين أنفسهم، يعني من العام للخاص. وكمان إذا منشوف الفساد بالمؤسسات العامة من خلال رشوة معينة أو صفقة معينة، مش يعني هو بس بالقطاع العام. على سبيل المثال معظم شبكات التهريب يلي منشوفها عم تشتغل إن كان بالمطار أو بالمرفأ إلى آخره بتكون بتحوي على موظفين حكوميين أو بترشيهم، ولكن قيادتها الحقيقية والناس اللي بيشكلوها هن من قطاع خاص، مصالح عابرة للحدود. مثلا بحالة التهريب هيدي الموارد العامة اللي عم يخسرها المجتمع هي الضرائب والرسومات اللي كانت رح تنفرض على البضاعة المهربة. ففي ناس من القطاع العام والقطاع الخاص شاركوا بعملية الفساد هيدي وأخذوا جزء من موارد المجتمع ليحطوه بجيوب خاصة. بس نقل الموارد العامة لمصالح خاصة منه شي بس بيصير بطريقة غير قانونية. إذا عم نقول إنه الفساد هو التصرف بالموارد العامة بطريقة بتفضل مصلحة فردية أو اقتصادية ضيقة على حساب المصلحة العامة، هذا تعريف مختلف عن تعريف البنك الدولي بشغلة أساسية، وهو النظرة للفساد كطريقة بتوزيع الموارد، مش فقط كمشكلة بأداء موظف أو مسؤول معين. بناء على تعريفنا الجديد ممكن الفساد يكون قانوني أو غير قانوني. كيف؟ إذا نرجع لتعريف البنك الدولي بيقول إن الفساد منتشر في جميع أنحاء العالم، بعدين بيكمل انه يقول موجود بدول معينة اكثر من دول تانية. كل شعب بفكر انه بلده استثناء بالفساد. بلبنان مثلا كتير بنسمع مصطلح برا عم يستعمل للاشارة لمكان افضل فيه فساد اقل، بس اذا الفساد بياخد اشكال مختلفة مش يعني مش موجود بكل البلدان. مثلا اذا بلد فيه جهاز قضائي قادر على المحاسبة بيصير الفساد التقليدي يلي هو مخالفة القانون لاختلاس المال العام اصعب انه يرتكب، واصعب اذا ارتكبته انك تهرب بالجريمة. بس هالشي ما بيعني ابدا غياب الفساد. بامريكا مثلا في صراع مستمر حول علاقة السياسيين بالشركات الخاصة، تلقي الدعم منهم بالانتخابات، وحتى دور الشركات الخاصة بصياغة القوانين يلي بتمثل مصالحهم. فبيصير عنا بالمجالس المنتخبة مجموعة من النواب متحالفة مع مصالح اقتصادية معينة. هيدا موضوع فساد. بس تعريف البنك الدولي للفساد صعب يخلينا نشوفه. بلبنان هالموضوع عم يطلع على الواجهة أكتر هالفترة، خصوصي إنه أصحاب المصارف عندهم ممثلين بالمجلس النيابي، بينما هن بصلب النزاع الاقتصادي والسياسي اليوم على كيفية الخروج من الأزمة الاقتصادية. لحظة أنا بتريد سياسي دولة الرئيس. النائب يلي بيدعم مصرف أو شركات كبيرة مش ضروري يكون هو عم يغتني مباشرة منه، بس هيدي الشركات والمصالح بتدعمه وبتساهم باستمراره هو وحلفائه بالسلطة من خلال اللوبينج والدعم المادي للحملات الانتخابية والدراسات والتشريعات المحضرة مسبقا إلى آخره. فلما نشوف مرشحين جداد مثلا على الانتخابات مهم مش بس نفكر إذا هن نضاف أو لا، يعني إذا هن شخصيا رح يسرقونا. الأهم هو أي مصلحة اقتصادية بيمثلوا، وبالتالي أي مصلحة رح يخدموا، لأن مثل ما الفساد بيوزع الموارد بطريقة سيئة، كمان في كتير ممارسات قانونية وقرارات اقتصادية بتكون ظالمة مثل الفساد وإلها وقع أسوأ على المجتمع. هيدي كانت حلقتنا لليوم، بس الحديث عن الفساد بعد ما خلص ورح نكفيه بحلقات جاية. سبسكرايب على يوتيوب وفولو على انستغرام لتشوفوا هالحلقات الجاية وتشاركوا بالنقاشات اللي بنعملها. وشكرا. باي. هيداك عن شو كان؟ فساد. جود. فساد جود.